نبغيها وما عمرني بغيت ندوي عليها. وفي هذا الفيديو قررت نفرقع الرومانه. سيف الدين رفيق، ولد اليوسفيه، مدينة صغيرة مغربيه. شديت الباك، مشيت نقرا في معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطره، تما فين درت الصناعات الغذائيه، وكان اول اكتشاف ديالي مع الماكلة وما جاورها. منين خديت الدبلوم ديال الهندسه، قلت شنو ندير؟ نمشي نعم سيدي نخدم مكاتب الدراسات، وزارة الفلاحه، بزاف ديال اللعيبات. من بعد وانا نقول اش كندير؟ خرجت مشيت ندير الدكتوراه. كانت اول تجربه ديالي مع البحث العلمي، كانت l'ambiance، projet زوين. خديت الدكتوراه، حلات لي واحد الفرصة واحدة اخرى انني نكتشف الديار الكنديه، ومشيت لكندا باش ندير واحد تجربه ما بعد الدكتوراه. مشينا تما، درنا شي شوية ديال البحث، اكتشفنا le monde international، بزاف ديال les références، بزاف ديال العقليات في اطار التجربه. منين مشيت تما قنطت، والقنطه هي اللي خلاتني ندير صناعة المحتوى. درت صناعة المحتوى وضحكوا عليا الدراري مزيان، ولكن عطاتني واحد القضية انني خرجت la passion. رجعت للمغرب، سالت التجربة تما، بديت خدام نعم سيدي، دقه دقه. واحد النهار وانا نقول كيفاش ندير صناعة المحتوى كتكون واحد المعلومة صعيبة ومشعكه عندها علاقة بال domaine اللي كنخدم فيه، اللي هو التغذية والغذاء، كيفاش نبسطها باش ان كل شيء يفهمها. وصلت المعلومة معلم. كان عندي اول خروج اعلامي. باش تعرف شكون سيف الدين رفيق، بارطاجيها مع اصحابك واكي عور.